مايكو يلي عم يطلع الطابة بالقتل. وائل عم يروح لياخد مكان، بلكي بيجربوا يلاقوا ال weak side مع وائل لياخد ال shot ومازن منيمني. وائل high برا، high برا، لكن عم يفضل يسلم داريان تاونز، بيعمل spin move، ال tip ايضا، ال tip من مازن منيمني. زكريا المصباحي، امير سعود عم يدافع عليه، زكريا بايده الشمال بيدخل هايك، برافو برافو ال help يا هايك كيوكجيان، قدر يعمل steal على زكريا المصباحي. بالوقت يلي دوين جاكسون عن 3 points من ال DJ عهد. عاد ليلعب لعبته، يلعب موسيقته. دوين جاكسون، دوين من جديد بالمسافة البعيدة، ما معقول يا دوين جاكسون، ما معقول يا وحش عم تعمل اليوم يا دي جي. هيدي من بيروت. 10 ثواني بهالهجمة. هايك بياخذ ال attempt من برا وبيسجل ثلاثيته الثانية بالمباراة. عجبتني ال attitude كثير تبعنا تحت السلة بهاللحظات. اوه show time بهال alley-oop الرائع جدا. مايك إفيبرا، وين ارنولد لمايك، مايك إفيبرا، اخيرا يا مايك إفيبرا.